يا الله يا الله، علمتني كيف اتعامل معك واطمع في ثوابك واستغفرك وادعيك واطيعك دوم حبا في جمالك، وارضى بما تختاري وافعل ما تريد. لبيك يا أقرب من الحبل الوريد يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، لا نزال في سؤالنا الكبير: كيف تتعامل مع الله إذا رزقك؟ أول خطوة في التعامل مع الله تعالى إذا رزقك أن تعرف ما هو رزق الله، ما هو الرزق الحقيقي. لو سألك أحد وقال: ما هي أرزاق الله التي أعطاك إياها؟ فما هو أول شيء سيخطر ببالك؟ ما هو؟ طعام، الشراب، الأولاد، الوظيفة، المنزل، الصحة. يوجد رزق أعم من هذا كله، وهو الرزق الذي يدوم، فإن الرزق الذي يدوم هو أعظم من الذي لا يدوم. رزق الإيمان، صلاتك رزق، عندما تكون نائما ثم تستيقظ لوحدك وبدون أن يرن المنبه ولا شيء، فتقوم وتصلي ركعتين بالليل أو تستيقظ لصلاة الفجر، هذا رزق. عندما مثلا تمر على حرمة من حرمات الله ويعطيك الله صبرا على غض البصر إلى أن تنصرف هذه الفتنة عنك، هذا رزق. عندما كنت في المنزل فطلب منك أبوك أن تحضر له كوبا من الماء، هذا رزق. تخيل لو كنت خارج المنزل لفاتتك هذه الفرصة، ربما أخذها أخوك أو أختك أو الخادم، لكن حصولك على بر والدك ولو بشربة ماء رزق. فرضا عندما تكون تصلي وتكون سرحانا أنت في الصلاة، ثم فجأة تبدأ تركز وتخشع وكأنك استيقظت، هذا الاستيقاظ في الصلاة رزق من الله. هذه الأرزاق هي التي تدوم إلى يوم القيامة، هذه أرزاق حقيقية. إذا كان الرزق تراه في صحيفتك يوم القيامة، هذا هو أحلى رزق، ليست السيارة الفلانية أو الراتب الفلاني. بالمقابل، المال الذي أتى من غير طريق مباح كرشوة أو غش أو تلاعب، هذا ليس برزق، هذه عقوبة، نسأل الله العافية. لأن المال سيؤذيك عند الوفاة، والشيء الذي يزعج عند الوفاة أو في البرزخ أو يوم القيامة هذا ليس برزق، هذه عقوبة. بعض الناس يظن أن المال إذا أتاه ولو من طريق محرم فإنه نعمة، لا والله، بل هو عقوبة. العقوبات لا يلزم أن تكون دائما على شكل ابتلاء ينزل على البدن أو على الأبناء، لا، أحيانا في الدنيا يعاقب الله العبد على معصيته بمعصية أخرى فيتركه ولا يعصمه عن فعل المعصية الثانية، فتكون الثانية عقوبة للأولى. وسؤال: أيهما أشد، أن يعاقبه بابتلاء أو أن يعاقبه بمعصية أخرى؟ لا شك أنه سبحانه إذا عاقبه على المعصية بمعصية أخرى فإن هذا أشد بكثير مما لو أنه عاقبه عليها بعقوبة ابتلاء. لماذا؟ لأن عقوبة الابتلاء قد تكون مكفرة له، مانعة له عن عذاب الآخرة. أما إذا عاقبه سبحانه بأن أوقعه في معصية أخرى جزاء له على معصيته الأولى، فهذا عقاب أشد، لأن العذاب سيزيد الآن، نسأل الله العافية. وتجد هذا المسكين يفرح بالمال المحرم، بعضهم ربما يقول الحمد لله ويظنه رزق، هذه عقوبة يا أخي. قال تعالى: وأملي لهم إن كيدي متين. أيضا من حسن تعاملك مع الله إذا رزقك أن تظهر لله رغبتك فيه وليس في الرزق، فأنت تشتري بهذا الرزق رضاه سبحانه. أري الله تعالى منك أنك فعلا تريد أن ترضيه أكثر مما تريد هذا الرزق بذاته. كيف؟ سأوضح لك ذلك بقصة جميلة. أحد الصالحين اسمه بشير الطبري، كانت عنده أموال من الماشية، جواميس، فأغارت الروم على هذه الجواميس وأخذتها 400 رأس تقريبا. يقول الراوي: فكنت أنا معه
فلقينا عبيده الذين كانت معهم الجواميس فقالوا يا مولانا ذهبت الجواميس أخذتها الروم. مباشرة قال بشير لعبيده وأنتم أيضا اذهبوا معهم فأنتم أحرار لوجه الله. قال له ابنه يا أبت أفقرتنا، يعني ذهبت الجواميس وذهب العبيد أيضا ما بقي لنا شيء أصبحنا فقراء. فقال بشير اسكت يا بني إن ربي أراد أن يختبرني فأحببت أن أزيده. ما رأيكم؟ عجيبة ليست كذلك؟ طبعا ليس معنى كلامي أن تتصدق الآن بكل مالك، لا يجب عليك ذلك. أنا أقصد أظهر لله تعالى رغبتك فيما عنده، يعني لا تخرج كل مالك الذي رزقك الله إياه، لا، اختر شيئا عزيزا عليك وتصدق به لكي تقول لله انظر يا ربي إلي، أنا أترك الذي أحبه أنا لأنك أنت تحب أن أتركه لك فأتركه. هذا ابن عمر رضي الله عنهما نزل مرة في مكان فقال إني أشتهي سمكا، بحثوا له عن سمك ما وجدوا، فقامت امرأته فبحثت حتى وجدت سمكة فأخذتها وأصلحتها ثم طبختها وقدمتها له. ماذا فعل ابن عمر؟ أخذ السمكة وبحث عن مسكين فأعطاه إياها. قالت زوجته سبحان الله تعبنا حتى وجدنا لك السمك الذي تحبه، فلما طبخناها أعطيتها المسكين، كان يمكنك أن تعطيه شيئا آخر. فقال عبد الله بن عمر لأني أحببت السمك أعطيته للمسكين. قال تعالى لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. روي أن سائلا وقف بباب الربيع بن خيثم فقال الربيع أطعموه سكرا، قالوا نعطيه خبزا، قال بل أعطوه سكرا فإن الربيع يحب السكر. إنهم أذكياء أذكياء. يوجد تعامل مهم مع الله تعالى في حال إذا ما رزقك الله رزقا. ما هو؟ يوجد تعامل آخر مهم مع الله تعالى، هو أن تجعل هذا الرزق في يدك فقط. سئل الإمام أحمد أيكون الرجل زاهدا وفي يده 1000 دينار؟ قال نعم إذا كانت في يده ولم تكن في قلبه. لا تتعلق بالمال، المال وسيلة وليس غاية، لا تدمن على جمع المال، فأنت تأكل لتعيش ولست تعيش لتأكل. معقول إنسان يعيش طوال اليوم يفكر فقط في جمع المال، لا يفكر إلا في أشياء قليلة أخرى والباقي كله جمع للمال جمع للمال، أعيش لكي أجمع مالا؟ كثير من الناس لو مات فإن أهله وأبناءه لن يفتقدوه كثيرا، إي والله، لأنهم أصلا لا يرونه. هو بالنسبة لهم جهاز آلي لصرف النقود، يقبلون رأسه ليأخذوا نقودا. هل ترضى أن تكون هكذا؟ والله بعضهم لا يحبونه حبا شديدا، حب عادي لأنه أبي فقط، وليست لديهم أصلا ذكريات كثيرة معه. هل من المعقول أن أعيش هكذا فقط لأجمع المال، أخدع نفسي بأني أفعل ذلك لأجلهم؟ إنهم لا يريدون كل هذا أصلا. أنت تعلم أنهم يكفيهم من المال أقل بكثير بكثير من الذي تسعى إليه. إنهم يحتاجون حنانك، يحتاجون ابتسامتك، يحتاجون مزاحك الجميل، يحتاجون تربيتك وخبرتك في الحياة. ربما لن يجدوا أحدا غيرك يعطيها لهم. كل إنسان يوجد لديه أب واحد فقط في الحياة، إذا ذهب فلن يأتي مكانه أب آخر. أرجوك أعد التفكير في عمرك، أعد التفكير في أولوياتك، لا تكن ممن يعيش ليعمل، كن ممن يعمل ليعيش. أسأل الله عز وجل أن يجعل رزقنا حلالا مباركا، وأن يجعلنا ممن أدخله رزقه سبحانه الجنة، ويجمعني وإياكم والحمد لله رب العالمين. يا الله يا الله علمتني كيف أتعامل معك واطمع في ثوابك واستغفرك وادعيك واطيعك دوم حبا في جمالك، وارضى بما تختار وافعل ما تريد.